يا إخواني وزملائي، إن مكتبات بغداد والسمرقند والقاهرة لم تظهر في التاريخ إلا لأنها نفخت في لغة بليغة قادرة على استيعاب العلوم، فقد دون ابن النفيس طبه والأصوليون كتبهم في البيان، كل ذلك بلسان عربي فصيح. إخواني الأعزة، إن العربية ليست مجرد حروف فقط، بل هي فن في التركيب وسحر في البيان وبحر في المفردات. قال الجاحظ: العربية أوسع اللغات مدى وأكثرها أسرارا وأبلغها في التصوير. قال ابن رشيد: من فاته العربية فاته سر البلاغة. يا سادتي وإخواني، اليوم نجدد العهد لرسالة خالدة، نجدد العهد لحفظ العربية وتعليمها وخدمتها وإحياء دورها بين الأمم. اللهم اجعلنا من أهل العربية، من أهل القرآن ومن دعاة القرآن والبيان. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.